سي حسن بخير، كيف صبحت اخويا؟ بخير. الله يحفظك اخويا. كلشي مزيان؟ الله يبارك فيك، كلشي مزيان، الله يحفظك. هاد الخير اش عطاو فيه هذا؟ وهذا الخير اسيدي دروك عاطينا 50000. 50000؟ إيه. هذا شحال كان يسوى واحد؟ كان يسوى 196 90 بعدا هي خير فيه. هذا كان 4 سنين الحليب. 4500. إيه، دابا ناقص 4500 واحد 50%. و 50% اللي نقصت اليوم بعدا. اليوم بعدا الناس مداشرين، ما كاين اللي كيشري والو، لا نعجة لا خروف لا. حتى السوق صباح يبان لي صباح صباح 11 بارد. شويه. السوق إيه. ايوا ما شاء الله. هذا الشيء اللي وقع. والحريفيه كيفاش؟ والحريفيه اش عنده ما يدير. عنده ما يدير. ما عنده ما يدير. هو بغى يقضي الغرض باش اي باش ما سواء كان ال domaine العيد ولا ما ديالو هذا، ال domaine ديالو ما غادي عنده ما يعمر يدير. السوق وصافي، ما عنده ما يدير. ضروري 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 تعمر السوق باش ما بالرخا ولا بالغلا. عاش الملك. هذا واش عطاو فيه؟ ها راه هما هذوك، راه خوهيت هذه حتى دعتني، ها هو حتى دعتني. ما شاء الله ما شاء الله. يا لا اله الا الله، الله يرحمنا. امين يا ربي امين. الله يرحمنا. كنا شاركنا معكم هذه الصور الصباحية هذه من السوق ديال الخميس غواره، وكيف ما كتشوفوا راه السوق مسكت، كي قال هذاك ما كاينش اللي يجبد شي ريال، ما كاين اللي يجبد شي 4000 اليوم في الرحبه في هذا الصباح. واش عطاوكم هنايا؟ 40 اخويا عطونا. 40000. هاد السلعة هادي عطوها 2000 درهم جمله، هذا على هذا. 40 اخويا. حوالينا ديال 80، كاينه السلعة ديال وكاين السلعة ديال 120000 هنا. ديال 120. لا اله الا الله.